معك سموه. اهلين خاطر، الله يصبرك. الله يسلمك. خاطر بدي احكي معك موضوع. خير، في شيء سموه؟ شرف على الجامع، بدي احكي معك انا والشيخ فكري. طيب شرف. بسم الله. ما قلت لي سموه شو بدك مني انت والشيخ فكري؟ خاطر صلي على النبي، هلا بيجي الشيخ وبيشرح لك. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم. السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلين شيخي. اخي خاطر، بالنسبة لابن اختك الله يرحمها ويجعل مثواها الجنة، يعني رح يتربى ببيت اخي معتز، وهذا شاب زقرته قبضاي مثل ما عم تقولوا. ايه بس مرته يهودية، يهودية يا خاطر، يعني الولد رح يتربى على ايدين حرمة بعيدة عن الدين ولا بتعرف عنه شيء. يشهد الله، يشهد الله، أنا عم بحكي من باب الغيرة والحرص يا أخي خاطر. خاطر، إذا معتز بده يخلي جود عنده لازم يا يطلقها يا إما يتجوز وحدة غيرها أو بتربيه أنت عندك. سمو، أنت مانك شايف إنه هذا الحكي سابق لأوانه؟ لا لا أخي خاطر، لا مو سابق لأوانه. لا شيخنا، سابق لأوانه ومكتر كتير كمان. أنت حكيت اللي عليك، يكتر خيرك. السلام. خاطر لا تزعل مني. لا ليش لا زعل؟ أنت عملت شيء بزعل لك سمو، بس أنا بشو وأنتو بشو. السلام عليكم. وعليكم السلام. لا حول ولا قوة إلا بالله.